أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب. وفق البرنامج نحن ننتقل إلى مقالة، وهذه المقالة تحمل عنوانا هاما، وهي الشيخ محمد سالم القاسمي ورؤيته التعليمية. هذا الدار العلوم هو أيضا يمثل منهج ورؤية الإمام محمد سالم القاسمي رحمه الله، فيقدم هذه المقالة الباحث المفضال الدكتور محمد طارق أيوبي الندبي حفظه الله، فليتقدم مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. سادتي الأكارم والعلماء الأفاضل، كما سمعتم موضوع مقالتي، فأقول بداية: لو حاولنا استعراض العلماء والمفكرين المسلمين الهنود في مجال التربية والتعليم في القرن العشرين لوجدنا عدداً كبيراً من العلماء الذين بذلوا جهوداً جبارة لإنهاض الشعب الهندي المسلم بكتاباتهم وبحوثهم العلمية وخطبهم عبر الوسائل الأخرى القديمة والحديثة. في مقدمتهم الدكتور ذاكر حسين والبروفيسور نور الحسن والعلامة شبلي النعماني والشيخ أبو الحسن الندبي والبروفيسور سيد حامد. وتمديداً لهذه السلسلة من المفكرين في مجال التعليم والتربية، يمكن لي أن أذكر سماحة الشيخ سالم القاسمي رحمه الله بفضل جهوده المتوارثة عبر نصف قرن. ومما لا مرية فيه أن الشيخ كان شخصية متعددة الجهات لكونه شخصية علمية وفكرية، وإنساناً رائعاً ومعماراً للجيل الجديد، وغارساً للفكرة النبيلة في النفوس المتطلعة إلى العلوم الإلهية. كان الأستاذ القاسمي من الأفذاذ الذين ركزوا جهودهم على إخراج جيل يستطيع قيادة الأمة الإسلامية، وكان يبذل قصارى جهوده في تغيير مسار التاريخ بإنتاجاته وأفكاره النيرة. لذلك إذا رأينا حياة الشيخ عن كثب ودرسنا نشاطاته العلمية والدعوية وما خلفه من تراث علمي وفكري، لم نجد أكداساً من الإنتاجات المطبعية، وهذا خير دليل على أنه كان وقف حياته للإصلاح والتربية عن طريق مباشر، سواء بالخطب في التجمعات العامة أو بالخطابات بين المفكرين والمثقفين، فكانت عطاءاته تشمل العامة من الناس وخاصتهم. هناك كتبت حول تركيزه على تربية الأطفال قبل التعليم، ولكن أترك جميع التفاصيل لقلة الوقت، وأذكر أمامكم رؤيته التعليمية. إن نظرته حول التغيير في مناهج التدريس والمقررات في المدارس الإسلامية القديمة يتوافق مع العلماء المحافظين الذين ذهبوا إلى أن التدخل في هذا النظام الحالي والمقررات التي تدرسها المدارس الإسلامية وتنشئ منها جيلاً يخدم الأمة الإسلامية في جميع بقاع الهند لا تعود بنتائج مفيدة. فيقول في هذا الصدد في إحدى خطب له: لابد أن نترك المدارس القديمة على وضعها الحالي، لأن تجربة الحذف والتغيير في نظام بعض المدارس وإدخال العلوم الحديثة قد باءت بالفشل لسببين. الأول هو أن مستوى العلوم الإسلامية في تلك المدارس قد سقط وتندى، والسبب الثاني هو أنه لا يمكن بالتعليم الجزئي للعلوم الحديثة أن يصبح الطلاب ماهرين في هذه العلوم، غير أن نظريته لم يكن على رفض تام للعلوم الحديثة، بل اقترح أن يأتي العلماء بنظام جديد في المدارس الجديدة ويوفق بين العلوم الدينية والعلوم العصرية، ودعا العلماء والمفكرين أن يضعوا مقررات يراعون فيها الأمور التعليمية بدقة.
ويجب عليهم أن يشملوا الكتب الأساسية للعلوم الإسلامية مع العلوم العصرية، وأن يؤدعوا الوقت لهذين النوعين من العلوم الدينية والعصرية، إذ يكون النصف الأول منه للعلوم الإسلامية والنصف الثاني يبقى للعلوم العصرية. فبهذا الطريق يمكن لنا أن نعطي الطلبة كلا النوعين من العلم، وهم يظفرون بالحصول على العلوم الإسلامية وشهادة البكالوريوس في حين يكملون شهادة الفضيلة في المدرسة. ثم ذكرت رؤيته لاستخدام الوسائل الجديدة، ولكن وكذلك أترك موقفه من الأدب، وأستميح لكم عذرا أخ الفاضل، أنا أقرأ الخاتمة الآن. ومختصر القول أن التتبع الوجيز لرؤية الشيخ القاسمي التعليمية والاستعراض السري في مثل هذا المقال المتوازع يمكننا أن نقول بأن آراءه حول التعليم والتربية في المدارس الهندية وللشعب المسلم مبنية على الفهم الدقيق من الناحية النفسية والتعليمية والتربوية، دعم جميع آرائه بالأدلة العقلية وشفعها بالنصوص القرآنية والأحاديث النبوية، لكي لا يخرج من إطار إسلامي. تناول الشيخ جميع مجالات التربية والتعليم بالدراسة والتحليل، ولم يغفل عن التطورات الحديثة في عالمنا المعاصر. فحق لنا أن نعد الشيخ القاسمي من رواد التعليم أيضا والتربية الإسلامية الذين أضاءوا سبل العلم والمعرفة ودفعوا عجلة التعليم الإسلامي إلى الأمام في العصر الحديث إلى الهند. ولماذا لا يكون هكذا مع أنه من أحفاد الإمام النانوتوي المجدد الذي أنشأ أول مدرسة في هذه البلاد وفق هذه الصورة الموجودة والنظام الحالي؟ إنه أتى بشيء جديد آنذاك حين رأى أن الحاجة ماسة إلى الاحتفاظ بالتراث الإسلامي الأصيل القديم، حتى عمت هذه الفكرة وأنشئت المدارس الإسلامية في جميع أنحاء البلاد، بل في شبه القارة وخارجها أيضا. ولكن المشكلة أننا اقتصرنا على هذه الفكرة مع أننا في وقت يريد التغيير الكبير في المناهج والمقررات. ولقد رأينا أن الشيخ سالم القاسمي كان من العلماء الأفزاز البارزين الذين حافظوا على القديم الصالح واتبعوا سلفه من المتأخرين في مجال التعليم، وأنه ما أتى بتوجيهات صريحة جامعة قاضية على الازدواجية والسنوية في العلم والتعليم، إلا أن سماحته لم يغفل تماما عن المعاصرة مع احتفاظه على الأصالة. وتعرفون أنتم يا علماء الأمة وقادة الفكر الإسلامي أنه لا وجود للسنوية والازدواجية في التعليم في تاريخ المسلمين الممتد من عصر النبوة إلى يوم هدم فيه المسلمون وبدع سقوطهم وتدهور حالهم. ولقد قرأنا وسمعنا الكثير من كبار المفكرين والعلماء أننا لو قضينا على هذا التقسيم في المناهج التعليمية والمقررات الدراسية ليمكننا الرجوع إلى الأصول الذهبية التي ساد فيها المسلمون العالم علميا وتعليميا وسياسيا واقتصاديا، وغلبوا على جميع شعوب الحياة حتى عمت ثقافتهم إلى أن بدأ العالم اللجوء إليها واختار لغتها ومبادئها وقيمها وما إلى ذلك. فنظرا إلى تاريخنا ونظرا إلى المبدأ والمرجع من القرآن ونظرا إلى المنهج النبوي ونظرا إلى توجيهات شيخنا الممدوح رحمه الله، ولو كانت خفية وليست صريحة، لابد من الرجوع إلى النظام التعليمي الجامع بين القديم والحديث، ولا بد من العودة إلى الجمع بين الأصالة والمعاصرة، ولا بد من التفكير في قيادة الأمة في جميع مجالات الحياة الإنسانية. فإننا نعيش اليوم في حالة حرجة عصيبة مليئة بالشدائد والآلام والمصائب، وإننا لا نستطيع أن نفعل شيئا بأيدينا. والسطور الأخيرة: وليس من العجب أن تكون بداية هذه الثورة التعليمية الجامعة ضداً للسنوية والازدواجية في النظام التعليمي العلماني من هذه الجامعة المباركة العظيمة الشامخة التاريخية التي لها تاريخ للمحافظة على الأصالة والمبادئ والعلوم الدينية والقيم الخلقية والعقيدة السافية الصحيحة الإسلامية. ندعو الله سبحانه وتعالى أن يوفق المنسقين لهذا المؤتمر المبارك
أن يقتبسوا قوة من فكرة التجديد لجدهم الكبير المجدد النانوتوي رحمه الله، ونورا من توجيهات الشيخ السالم القاسمي رحمه الله النيرة للقضاء على الفصل والتقسيم وللقيام على إنشاء نظام جامع. ولا شك أن توجيهاته التعليمية التي عبر عنها عن طريق خطبه العلمية الجياشة تفيدنا كثيرا من ناحية التقدم والتطور والتغيير واختيار الوسائل النافعة دون غيرها، وما ذلك على الله بعزيز. والسلام عليكم. أنا العبد الذي كسب الذنوب